بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير، صحة عيدكم، كل عام وانتم بألف خير. اليوم البنات انا راح ندير معاكم المخبز بالكاوكاو. انا زينته هنا تزيين تاع les bébés، نتوما زينوا كما تحبوا، نجاح، افراح، اعراس، مناسبات. يعني انا راح نعطيكم la base تاع المخبز كاملة، كيف راح يجيكم طري، كيف راح يجيكم معسل بلا ما تحطوه في الشربات كما راهم قاعدين يديروا دركا. عمره المخبز يا البنات سواء هو اصله يعني لوز، بصح عمره المخبز لا يتلح في الشربات. المخبز عنده des astuces باش يجي معسل. شوفوا البنات كيفاه رايحين نعطيكم هنا، يعني قبل ما تبداو تتفرجوا la vidéo راح نعطيكم تشوفوا كيفاه يجي معسل معلك حامض، يهبل يهبل يهبل. شوفوا البنات كيفاه يجي ما شاء الله، الطليه تاعو تجي خفيفة ماهيش ذيك الخشينه. شوفوا تقريبا تحسوا العسل قاعد يخرج منه وهو ماهوش معسل، ما حتى شي معسل منه فيه. هيا البنات نبداو بسم الله على بركة الله في الوصفة تاعنا، ان شاء الله رايحين تعتمدوها ديما. اول حاجة جبت الكاوكاو. البنات الكاوكاو انا درت هنا كيلو ونص تاع الكاوكاو، حمرته، درتو في اللون تاع ال doré، تخلوش ابيض البنات، ما تقولوش مخبز يجي ابيض يجيكم طعمته ما تتكلش. يعني الكاوكاو بنتو انه يولي في ال doré، يعني ما قلتلكمش حمروه هنايا، ديروه فقط doré كما راكم تشوفوا، وحكموا رحيوه. اول حاجة رحيوه، حاولوا انكم ترحيوه مليح. ومن بعد واش ديروا هنا كيلو، 3 كيلات، كل كيله 3 كيلات، كل كيله بكيلو سكر تاع القهوة، 3 كيلات بكيله سكر. انا هنا درت كيلو ونص، تسمى جاني 5 كيلات، راح ندير كيله وكيلة أخرى ناقصة الثلث، يعني في 3 كيلات نتوما ديروا كيلة، وكي تبدو تنقصوا نقصوا. راح نعاود هنا البنات من بعد ما خلطت هذاك الكاوكاو مع السكر، راح نعاود نرحيه، وذا بيكم رحوه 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 حتى نشوفوا كيفاه يولي تقريبا رقيق خلاص. وكان قدرتوا تقلبوه رايح للبودر ديروه رايح للبودر. هنا بعد ما رحيتو كامل درت زوز مغارف تاع نشا في، شوفوا نتوما ديروا في رطل، ديروا مغرف تاع نشا، ديروا مغرف تاع زبدة ولا مارغرين، ديروا zeste تاع واحد الربعه ولا 5 تاع ال citron باش تجيكم حموضته وبنتو. يعني الكاوكاو هذاك تروح الحموض، ما يبانلكمش بلي راهو كاوكاو. تحبوا ديروا كاس تاع noix de coco ديروا ورحوه معاه. درت رشه تاع la vanille باش تنحي لي شوية طعم الكاوكاو. وبديت هنا البنات درت بثلاثة، ندير بثلاثة عظمات ونبل ونعجن، نبل ونعجن البنات حتى يولي لي يتبل مليح ويجيني عجينه. ما تخافوش حتى لا جاكم طري شوية ما تخافوش منه، الكاوكاو البنات راهو يشرب. بلو مليح وعجنوا بيديكم كيما راكم تشوفوا، زيدوا بشوي كي تشوفوه كيما هاك بدا يطرى ابقوا زيدوا غير بالعظمة برك ولا بالنص حتى يتبل لكم كامل ويتعسل لكم. شوفوا كيفاه انا راني نعجن فيه باش هذاك السكر نحاول اني نذوبه البنات. هنا بعد ما درتو مليح وعجنتو مليح كيما راكم تشوفوا، راح درتو طري. شوفوا درتو طري خلاص، درتو طري البنات كيما راكم تشوفوا يلصق في القصعه. راح نجيب un sachet تاع ال congé تاع الفريجيدير، تدخل الفريجيدير، قسمته على زوز لاني درت quantité. راح نحطو يبات ليلة كاملة، ولا تقدروا ديروه صباح، ديروه صباح تبلوه صباح وديروه العشية، ولا تخلوه على الاقل ابسط حاجة من 4 حتى ل 6 سوايع باه يشرب مليح هذاك الكاوكاو البنات. ومن بعد تشوفوا les astuces باش يبقى لكم الطري. انا هنا راح نعطيكم les astuces كل وحده لا عطاتها لكم. راح ندير نجي الفنجان اللي نكيل بيه، انا جبت تاع القهوة، درت فنجان حليب، فنجان زهر، فنجان citron، سما العصير الليمون، وفنجان تاع الزيت. درت رشه تاع la vanille، ودرت الملون الابيض. الملون الابيض هذا ديروا الفراك البنات، ولا ما لقيتوش الفراك هذا ثاني اللي يجي في الباطه مليح، بصح هذاك تاع les sachets راهو لا علاقة، ماهوش مليح خلاه، يعني ماذا بكم ما ديروش، حوسوا على هذا ولا الفراك، وكاين الفراك يتباع، وكان ما لقيتوش خلاه تلقوا هذا تاع les boîtes. جيت هنا فرغت زوز تاع les sachets تاع السكر glace البنات، هذا تاع الازرق هذايا العصفور، ما يحتاج لا غربله لا حتى شي، صدقوني يذوب وحده. راح نخلط مليح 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 كيما راكم تشوفوا بالمغرف تاع العود، نخدمو مليح. درت زوز تاع les sachets، شوفوا كيفاه. ومن بعد هنا زدت شوية تاع ال colorant، باني ناقص نصاعه في البياض، زدت له شوية. شوفوا هنا زوز جاوني قلال، اذا انا راح نزيد نص. نص ولا ثلث، راح نزيد ثلث تاع ال sachet الثالثة، يعني ال sachet الثالثة قسمتها على 3. وراح نبدا نخلط مليح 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 البنات حتى يجيني القوام تاعو يجي ثقيل. شوف كيفاه يجي ثقيل البنات. ونبقى نخدم فيه نخدم فيه نخدم فيه حتى يذوب لي هذاك السكر. انا راح ندير لكم عليه فيديو كامل بعد غدوه بربي ان شاء الله، نحط لكم فيديو كامل على الطليه باه تشوفوها وحده لا عاد يعني تقول الطليه ما عادش تصلح لي. انا بكري كنت الطليه تموتوا عليا بالضحك كيفاه نديرها. شوفوا البنات الطليه كلت لي زوز، هذاك الفنجان كلا لي كيلو وثلث تاع 500 غرام. هنا واش راح ندير كما راكم تشوفوا، راح نجي لهذه الطليه تاعي. طبعا الحواشي هبطوهم باش ما ييبسولكمش. راح نجي نغلفها كاملة بال papier film باش ما يدخل لهاش الهواء، وفي نفس الوقت نخليها شوفوا كيفاه دير فقاعات. انا راح نخليها تبات ليلة كاملة ولا نخليها على الاقل من 4 حتى ل 6 ساعات. راح نكوفريها كامل بال papier film ونخليها باش ما يدخلهاش الهواء وما يبسليش السكر، ونروح نخدم خدمتي كما قلت لكم. انا خليتهم باتوا ليلة كاملة. هنا المخبز تاعي بعد ما بات ليلة كاملة في الفريجيدير جبته هنا بين رايحين تلقوه بارد البنات لانه كان في الفريجيدير، وفي نفس الوقت لقيته شرب ليا البنات. شوفوا كيفاه كي قاعدة نعجن فيه تحت يدي كيفاه قاعد يتفتت. Alors انا واش درت، رحت جبت عظمه خلطتها وبديت شوفوا كيفاه نزيد بشوية في العظام ونعجن، نزيد بشوية في العظام ونعجن انايا كيما راكم تشوفوا. شوفوا حتى يولي طري، ماشي كيما طري كيما بليناه في الاول. هذه l'astuce اللي تخلي لكم المخبز تاعكم يجيكم معسل، يعني كي ما تخلوهش يرقد البنات ما رايح يشرب لكم من بعد يبسلكم في الطياب. بصح كي تخلوه يرقد وترجعوا تلقوه شرب وتعاودوا تزيدوا له البيض كيما هكا رايح يجيكم سوا سوا سوا. انا هنا كي زدت له البيض شوفي كيفاه طريتو ولا ما شاء الله. جيت هنا جبت ال sachet هذه اللي عندنا في كل تاع السنية انا نقول لها كيما راكم تشوفوا، حليتو على 1.5 سنتيمتر، حلوة حتى على زوز، يعني ديروا الطبع اللي بغيتو. انا الطبع تاعي كبير c'est pour ça حليتو غير على 1.5 سنتيمتر، يعني كون جا الطبع تاعي شوية تحت راح نديرو حتى ل 2.5 سنتيمتر 3. هنا درت ال sachet من الفوق وعلاه باه يجيني bombé، تجيني الكعبة تاعو مليحة البنات bombé كيما راكم تشوفوا. ها رايحة نطبع وكما راكم تشوفوا راح نعد الحبة تاعي. شوفوا كيفاه تبان معسله ما شاء الله. راح نحط ورق الطبخ ولا papier cuisson في البلاطو تاعي، ورايحه نحط هنا. راح نزيد نعاود كما قلت لكم حتى نكمل الطريقة كاملة. هنا شفتوا انا اهم حاجة عندي مش الطابع، الطابع الناس الكل تعرف تطبع. L'astuce تاعي اللي بغيت نعتها لكم كيفاش ديروا للمخبز باش يجيكم طري، لانه كون ديروه بالطريقة هذه وتخلوه تخدموه ثم sur place بعد يجيكم يابس البنات. هنا وجدت المخبز تاعي كامل راح نحطو. شوفوا المخبز راهو ما يطيبش، المخبز راهو يشيح. شوفوا شعلوا ال four 7 دقائق من التحت و2 دقائق من الفوق، يدير القشرة البيضاء فقط من الفوق كما راكم تشوفوا. ها يصفار شوي برك من التحت ويدير القشرة البيضاء من الفوق، 7 دقائق من التحت 2 دقائق من الفوق، وبقاو عسوا فيه. هنا بعد ما طابلي خليته حتى نبرد دخله. رحت جبت الطليه تاعي هذيك اللي كنتو شفتوها امس، انا امس درتها امس. شوفوا كيفاه خدمتها، تنحوا منها الفقاعات. راح ندير هنا la poche، اللي تحب المغرف دير بالمغرف، انا قلت ندير ب la poche باش تجيني ساهله. نبدا البنات نطلي في الحبة تاعي بالطليه كما راكم تشوفوا. نغلف الحبة كاملة وخلوه يهبط هذاك من التحت، زيدوا عاودوا اطليو به. يعني صدقوني شوفوا الطليه تاعي كيفاه جات ما شاء الله كما راكم تشوفوا. وحاولوا، انا عندي ال grillage هذا شريته يهوى عنده سنوات، نشفى عليه وقيلا كان يدير ما نقول لكم 15000، ما نقول لكم 30000، والله غير نسيت. كيما هكا هبطوا الطليه تاعكم تجيكم ما شاء الله. جيبوا نقابيه البنات ولا cure-dent ولا حاجة، حاولوا انكم كي يخرجوا لكم الفقاعات حاولوا انكم تثقبوهم، ومن بعد غطيو هذه وهي مازالت جديدة، غطيو هذوك الفقاعات بال cure-dent بالطليه باش يجوكم ملاح. انا خليته شاح خلاص، انا خليته بات ليلة كاملة هو شايح. جيت هنا بديت نفيني فيه باش كي واحد يهز الكعبة يلقاها مليحة. نحيت له الحواشي هذوك اللي لتحت. كاملين كما راكم تشوفوا، بموس هكا بخفيف بركة. الطليه تاعو راح تجي طرية ما شاء الله، وفي نفس الوقت مش راح تجيكم ملبزه. كما راكم تشوفوا هاني نخدم فيها بيدي، بصح كي تقصها ولا تروحيها في فمك تجيكم روعه روعه روعه. راح نكمل كلش ونرجع البنات للتزيين. هنا التزيين انا راح ندير تاع يعني تزيين تاع bébé تاع مولودة صغيرة. شريت la couleur rose bébé، اللي تحب تشري الابيض ودير له ال rose وتلون، اللي تحب دير تاع النجاة. المهم التزيين زينو بواش تحبوا. انا برك هنا راح نعطيلكم طريقتي في التزيين. انا شريت rose bébé، ما بغيتش ندير rose bonbon. شفتوه في les photos البنات يبان لكم شوية اشهب، بصح هو لا او مليح جاي rose bébé المليح. الكاميرا تاعي ماهيش مليحة. هنا ما تشرو لا تيلوز لا حتى شيء. يقولك اشري تيلوز، انا ما نديرش تيلوز، انا ندير النشا، نفرش النشا برك ونعجن، ما نزيد له هو حتى شيء. هذاك la pâte à sucre ما نزيد لها حتى شيء، باش كي ناكلها تبقى لي طرية، تسمى نقدر ناكلها هي ثاني مع الحبة تاعي تاع المخبز. رايحة نحلها هنايا كاملة بالحلال، ورايح نطبع. انا عندي الطوابع هادو تاع les bébés، انا رايحة نديرها يعني cadeau pour un bébé. شوفوا البنات رايحة نطبع ما شاء الله، ما درت حتى شيء على ما فرشت نشا باش يبقى لي عجينه السكر تاعي تبقى لي مليحة. هنا طبعت كل شيء. البنات اللي.